بسم الله الرحمن الرحيم. مهندس وائل طاهر بيرحب بيكم في درس جديد. النهاردة هنتكلم عن طريقة تجميع تصميم دخلناه للكمبيوتر عن طريق السكانر. الحقيقة جات لي رسمة حجمها كبير. طبعا ما صورتهاش، ممكن اصورها عن طريق الموبايل او عن طريق اي كاميرا ديجيتال وادخلها الكمبيوتر، بس ما تطلعش بالحجم بتاعها، ما تبقاش مظبوطه 100%. طيب انا عشان ادخلها مظبوط 100% يبقى عملت لها سكان عن طريق السكانر العادي زي زمان ما كنا بندخل الرسومات للكمبيوتر. دخلتها عن طريق حوالي 10 مرات، عملت لها سكان عشان اجمعها مع بعض. طبعا عشان اقعد اعملها يدوي بتاخد وقت طويل قوي عشان اظبط الرسمه وابتدي اشتغل عليها، وخصوصا لو انا عندي شغل بيبقى فيه شبكات. لو انا عامل له سكان كويس ممكن استفيد منه على طول. طيب الحل ايه؟ الحل فيه عندنا امر بسيط في الفوتوشوب. احنا بنتكلم مثلا 5 6 7. تحت في فايل، ندخل على فايل، في حاجه اسمها اوتوميت، حاجه اسمها ايه؟ فوتو ميرج. فوتو ميرج دوت هنفتحه، هيطلع الجدول اللي قصادنا دوت. هو بيقول لي هنا هيجمعها اوتوماتيك ولا يعني في كذا شكل. احنا هنشتغل زي ما هو من غير ما نضغط على اي. ده شكل اللاي اوت اللي هيطلع من غير ما نحرك في الديفولت بتاعه يعني. هندخل على الفايل. هو بيقول عايز تجمع بقى السورس فايل بتاعي ده هو عباره عن فايلز ولا عباره عن فولدر. ممكن تكون حاطط الرسومات بتاعتك كلها في فولدر، وممكن تكون سايبها مثلا زي البيكتشرز. ما انا بعمل كده السكان بينزل عندي في البيكتشر على طول. انا هختار فايلز لان هي عباره عن ملفات. هقول له براوز. ده المكان اللي نازل فيه الاسكانات اللي بعملها. هناخد مثال مثلا ديت للموديل ده، هو موديل حريمي. بضغط على كنترول وطبعا بعمل سيلكت لشويه الاسكانات اللي انا عاملها دي. بعد ما بختار الاسكانات اللي هي اللقطات اللي عايز اجمعها، هقول له اوكي. هيظهروا قصادي اهم. بعد كده كل اللي هعمله هضغط على اوكي. هو اوتوماتيك هيجمع وهيظبطها وهيطلعها لك بطريقه فوق الخيال شويه. هنصبر طبعا حسب بقى عدد اللقطات اللي متاخداه. هو بتشتغل اوتوماتيك، ما بتعملش اي حاجه، انت قاعد بتتفرج كده، ممكن تكون بتشرب كوبايه شاي وقاعد مستني النتيجه اللي هتطلع. هو اوتوماتيك دلوقتي خلص لي القصه، جمع لي التصميم بتاعي زي ما احنا شايفين كده في لايرز، وعمل لها ماسكات وجمعهم مع بعض وظبطهم مع بعض اوتوماتيك. كده التصميم بتاعي زي ما انا كان جاي على العينه. وطبعا لو بصيت على الحجم بتاعه تلاقيه 64 سم في 47 سم. طبعا داخل سكانات كذا مره لان السكانر عندي A4 مش A3. تمام. بعد كده هنعمل ايه؟ ندخل على لير، هنعمل له لو انا ساتيسفاي او مرضي بالنتيجه اللي طلعت ديت، هدخل على من اللايرز بعمل له ايه؟ ميرج فيزابل او فليتن ايمج. كده خلاص كلهم بقى جزء واحد. ممكن اعمل لها روتيت بقى، ايمج روتيشن. روتيشن 180 اهي. وكده اوتوماتيك الدنيا اتظبطت عندي من غير انا ما اتعب نفسي، لان انا لو قعدت اظبط الدنيا دي هتاخد وقت طويل قوي مني. ومش يعني هتاخد وقت طويل اكتر من كده بكتير. طبعا انت بتقعد تظبط بقى ملف ملف وتقعد تعمل له بقى فري ترانسفورم وبتدي تظبط. هو اوتوماتيك بيعمل الكلام ده. الطريقه دي نستخدمها لو انا عملت لو عندي ملف كبير جاي لي اجزاء، او انا عملت سكان لتصميم كبير عن طريق السكانر وعندي السكانر صغير فادخله عن طريق ملفات كتير. هجمعهم مع بعض بالطريقه دي. ارجو ان انتم تكونوا استفدتوا من الدرس بتاع النهارده، وان شاء الله نتقابل في درس تاني جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.